ورحمة الله. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياك. أسعد الله صباحك. الله يسعد صباحكم بالنور والسعادة. الله يحفظك. موضوع بدأ يقلق البعض بعد ما انتشر الخبر عن انتشار هذه الإنفلونزا في العزيزية. بداية والسؤال الأهم، هل ينتقل هذا الفيروس للإنسان؟ بفضل الله إن شاء الله هذا المرض العترة اللي هي H5N8 لا تنتقل إلى الإنسان بإذن الله حسب تقارير المنظمة العالمية WHO. الحمد لله. جميل، هذا أهم شيء. طيب، هل هناك مدن أخرى غير الرياض أو غير سوق العزيزية سجلت فيها إصابات؟ طبعا مدن أخرى غير خارج منطقة الرياض منطقة بفضل الله لحد الآن النتائج الأولية الوضع تحت السيطرة، عدا بعض الحالات اللي ظهرت للطيور اللي خرجت من نفس سوق العزيزية وصلت إلى منطقة المزاحمية أو محافظة المزاحمية، ومنها ما وصل إلى محافظة الخرج. لكن الحمد لله جميع هذه المواقع تم مباشرتها والسيطرة عليها والتخلص من الطيور المخالطة لهذه المصابة حتى نحكم السيطرة عليها. دكتور إبراهيم، إذا كان هذا لا ينتقل للإنسان كيف يكون ضرره؟ يعني لو إنسان مثلا أكل مثل هذه الطيور المصابة بهذا المرض. طبعا يعني مسألة الضرر للإنسان لم يسجل عالميا وجود انتقال هذه العترة للإنسان أو حالات مصابة بهذا المرض، لكن الاحتياطات والإجراءات الاحترازية اللي يتطلب على المستهلكين للمنتجات الحيوانية بصفة عامة أخذ حذرهم في استخدامهم للطيور مجهولة أو استخدامهم واستهلاكهم للمنتجات والطيور مجهولة المصدر. لكن وش الاحتياطات هذه والإجراءات اللي ممكن يقوم بها يعني مربي الطيور؟ عدم شراء المنتجات إلا من المنتجات معلومة المصدر. المجهولة لا نعلم مصدرها ولا يعني يمكن التنبؤ عنها مدى سلامتها ومدى صحتها، فيفضل يعني عند مخالطتها للطيور أو منتجاتها أن يكون هناك غسل وتطهير الأيدي بصفة مستمرة. البيض له علاقة في الموضوع، يعني أيضا يجب الاحتراز حوله ولا ما له؟ طبعا لا يوجد هناك أي إشكالية، لكن ما يستبعد انتقال الفيروس من البيض إلى طيور أخرى يعني. الآن السوق مقفل يا دكتور إبراهيم، يعني ممكن الإنسان يروح ولا مقفل الآن حاليا؟ لا، السوق مغلق، وأي مواقع مجاورة له تعتبر في دائرة نصف قطرها 5 كيلو يتم مباشرتها ويتم التخلص من الطيور الموجودة في هذه الدائرة. دكتور إبراهيم، ودي أختم معك بسؤال، هل الطيور محددة؟ هل هو مثلا دجاج أو حمام أو حتى يصل للطيور مثلا ربما بعض الأثمان مثل الصقور وغيرها؟ لا، هو فعلا هو يصيب معظم أنواع الطيور، والنتائج المخبرية في خلال تقصينا خلال هذه الأيام في جميع أنواع الطيور وجدنا هذا الفيروس، يعني ما في الطيور البرية، الطيور الداجنة، الطيور اللي هي خلينا نقول الزينة كذلك، الصقور، جميعها وجدنا فيها نفس العترة، نفس الفيروس. جميل جميل، نسأل الله يلطف الحال ويبعد عنا وعنكم الشرور. أنا والله أحب أوصل رسالة لجميع المستمعين ولجميع المستهلكين والمستخدمين ومالكين الطيور، أن يكون هناك تعاون مع وزارة البيئة والمياه والزراعة في حال لديهم أي طيور مصابة أو لديها أعراض تنفسية أو عصبية، ضرورة التواصل على غرفة المركزية للوزارة اللي هي رقمها المعروف 800 247 4 أطفال حتى نتساعد ونساهم في سرعة السيطرة على هذا المرض. دكتور إبراهيم، 800 247 4 أصفار، لكن نعمل 24 ساعة بإذن الله. دكتور إبراهيم، الأعراض هذه واضحة يمكن يتعرف عليها أي يعني واحد يملك الطيور؟ جميع مالكين الطيور يعرفوا الأعراض العصبية اللي هي انحناء في الرقبة، حركة شديدة، سرعة التنفس، إفرازات أنفية، هذه أعراض عصبية تعتبر معروفة عند من يملك الطيور. شكرا جزيلا لك دكتور إبراهيم قاسم، مدير الإدارة العامة للثروة الحيوانية بوزارة البيئة والمياه والزراعة. شكرا لك. شكرا لك، حياك الله.